السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ تنتمنى تكونوا في احوال جيده. اليوم ان شاء الله غادي نقدموا البسطيله بالدجاج، بسطيله حلوه. تنتمنى تشجعوني بالاشتراك في القناه والضغط على الجرس باش يوصلكم الجديد. ودابا غادي نبداو على بركه الله. غادي نبداو بمقادير. عندنا دجاجه تاع 2 كيلو، المهم على حساب افراد الدجاج، على حساب افراد العائله. عندنا 2 كيلو ديال البصله، معلقه ديال العسل، نص معلقه صغيره ديال القرفه، معلقه صغيره ديال الخرقوم، نص معلقه ديال الابزار، معلقه صغيره ديال الخرقوم. عندنا دويمه ديال الزعفران، اللي ما عندوش يدير اللي عنده الزعفران يديرو، اللي ما عندوش يدير دويمه. عندنا عويه تاع القرفه، معلقه ديال الزبده، معلقه ديال السنيده، عندنا نص ربطه ديال المعدنوس، عندنا نص كاس ديال الزيت. اللي بغى يدير الزيت البلديه يديرها، اللي بغى يدير الزيت المائده يديرها. والملحه، عندنا 5 البيضات. دابا غادي نبداو على بركه الله. غادي نلوح البصلايه الاولى. دابا درت البصله، غادي ندير فوق منها الدجاج. صافي، دابا غادي ندير هاد العطريه. غادي نكب من بعد ما طفينا العطريه وضفت العطريه وضفت الزيت. غادي نضيف معلقه الزبده. اللي عنده السمين يديرو، انا ما عنديش، درت الزبده. صافي، دابا غادي نديرو الدجاج يتقلى هو البصله فوق البوطه. دابا بالنسبه للوز، درت الماء حتى يغلى، ما نديروش ديريكتومون، ما نديروش اللوز حتى كيغلى لنا الماء. صافي كنديروا اللوز، كنلوحوه 1-2 دقائق وكنخليو حتى كتطلع فيه الغليه شويه، 1-2 دقائق كتطلع عليه الغليه، وكنطفيو عليه وكنخليوه ثاني 1-2 دقائق اخرى، نحيدوه من الماء. صافي، دابا من بعد ما الدجاج كيتقلى لنا، من بعد ما يتقلى الدجاج، صافي غادي نسد عليه. ما غاديش نسد الكوكوط نيت، غادي نغطيها. صافي غادي نخلي الدجاج ديالنا يطيب على عافيه مليله. نقلنا اللوز، غادي نبداو نطحنو مع سنيده وشويه القرفه. سنيده الربع ديال الكميه ديال تاع اللوز. اي كميه درتو تاع اللوز كديروا الربع ديالها تاع السنيده. صافي، دابا الدجاج هو من بعد ما طاب هو حيدناه باش نفردوه. صافي، دابا من بعد ما طاب الدجاج غادي نلوح المعدنوس. دابا بعد ما طابت لينا البصله غادي نضيفو البيض. صافي غادي نبقاو نحركوه حتى تنشف لينا مزيان البصله. صافي، دابا من بعد ما طاب الدجاج فتتناه، واللوز طحناه مع سنيده وشويه القرفه. صافي، والبصله ديالنا هي وقفناها مع البيض حتى نشفات، مبقاش فيها، ما خصوش يبقى فيها الماء باش ما يتقطعش الورق. دابا غادي نبداو بركه الله. صافي، غادي نديرو الطبقه الاولى من البصله والبيض، من بعد غادي نديرو الدجاج، ومن بعد الطبقه الاخرى غادي نديرو اللوز. صافي، غادي نبقاو نجمعو فيها نسدوها بالزبده.
غنضغطوا عليها هكا باش تقاد. نجيبو ورقه واحده اخرى نزلوها هكا. دائما ندهنو بشويه تاع الزبده. صافي دابا غادي ندهنوها بشويه الزبده وندخلوها للفران طيب. صافي كتجي على هاد الشكل. صافي دابا غادي نستمروا على بنفس الطريقه. غادي نكملوا الحشوات اللي عندنا ونكملوا الورقه اللي عندنا وندهنوا الوجه ديالها بالزبده وندخلوها للفران. والطاوه بلا ما تدهنوها بالزيت لان الورقه فيها الزيت. غادي نوريكم الطريقه باش غادي تحتفظوا بهم في المجمد. انا كنديرهم في السلوفان بحال هكا ومن بعد كنخشيهم في ميكا. صافي كنديرهم في المجمد كيبقاو مزيانين. ملي كنبغيهم كنجبدهم كندهنوا لهم الوجه ديالهم بالزبده وكندخلوهم للفران يطيبوا. صافي ودابا هذا هو الشكل النهائي ديال البسيطله ديالنا بالدجاج. نتمنى يعجبكم ودعموني في القناه بالاشتراك والضغط على الجرس باش يوصلكم الجديد. والى الملتقى ان شاء الله.